انا شباب، معكم سليم وجيتكم في فيديو جديد. اليوم باش نوريكم serveur نا الجديد اللي هو serveur Wise of Life. جيت اليوم باش نوريكم، باش نعمل بكم دوره في ال serveur يعني، وما تنسوش تضغطوا زر ال like والاشتراك، ويلا خلونا نبداو. I just wanna see the light. اول بلاصة باش نوريها لكم اللي هي اللي فيها نحن تو، اللي هي ناشكا تاع ال SPD. كيف ما تشوفوا هذوما ال NPCs، هذوما ال NPC مكتوب عليها ال SPD Wise of Life roleplay. مرحبا بكم. باهي، جينا لهذايا، تنزل اجريك مثلا، تبدا حاجتك الموتور، تعمل اجريك هكا ويجيك موتور. اما يعني كلمة مستحق بيه برشا، رد بالك تخرج منه، خاطر كان تخرج منه اخ شي مشى لورا. باهي، لا علينا، ندخلوا اشكال تاع ال SPD، نوروه لكم يعني. شوفوا الاشكال دلول، دخلة مزيانة برشا. بالنسبة هذه تاع ال chief assistant bureau معناتها، وهذه تاع المحكمة ولا المهم. لا تلقى ال locker، هذه ال locker تاع ال SPD، هذه هي اشكال تاع ال SPD. نمشو تو البلاصة اللي بعدها. منيش نبعدو برشا على اشكال SPD، اش نلقو؟ عندنا ال city hall. ال city hall شكون ما يسحقش ال city hall؟ اول حاجة تنزل ايكريك، تلقى روحك دخلت في city hall. تجي لنا يعني كان تحب يعني على ال rank تاعك تكتب slash level، تكتب slash by level، لكم مكتوب وين الكل حاصيلو. اما المهم اهم حاجة تستعملها في اول ما تدخل ال serveur، تكتب slash get national ID. انا عندي national ID، اما هو خذالي national ID person، you can now get the job. هاك كيف ما شفتوا، كي تشدي ال ID هذه الوحده، ال national ID اللي هي بطاقة التعريف، تنجم تخدم في miner، تنجم تخدم يعني تنجم تشد خدمه. المهم ايه توصلها عن اللي طلع علينا منها. ايه، نمشوا تو للبلاصه اللي بعدها. وصلنا للبلاصه اللي بعدها اللي هي خاشكا grove. واللي شكون ما يعرفش ال grove؟ هذا هو اشكال، هذوما الكراهب وذوكم الموتورات تاع الواحد. ندخلوا الاشكال من الداخل، يعني ننزل اجريت، يعني هذوما هما الهاشكو يعني ال gangs موجودين الكل. طبعا عندنا ال Grove Street، وعندنا ال Ballas، وعندنا ال Betrayers، وعندنا ال Vagos، وعندنا ال Varrios، وعندنا المافيا وسلتيا وحرقة. المهم هذا اشكال Grove. نهبط اللوطة، normalement ال guest house غاديكا حسب علمي. yep، ال guest house لنا ال guest house، وتكتب slash guest house. بركي انا لحظة نعطي روحي function file، نعطي روحي set gang 210. ليت بوست تلجرام، نجي نكتب slash guest house، تلقى عندك كل شيء. باش مثلا هكا طف طف طف، فما انواع البس بانواعها واشكالها. المهم هذا هو الهاشكا تاع ال Grove. يعني نمشو تو الهاشكا والبلاصة اللي بعدها. نزور البلاصة اللي بعدها اللي هي هاشكا ال Ballas. كما تشوفوا هذوما الكراهب نتاع ال Ballas، وهذايا الاشكال نتاعهم. باهي، ال Ballas، لا اله الا الله، خشني. لا علينا، شوفوا لي لحظة gangs. باهي، ال Ballas ID 2، نكتب set gang 2 3. تو وليت تبع Ballas. ليه بالنسبة لأشكال Ballas، أشكال Ballas أو بسيط كما تشوفوا، ال guest house منا. هيا slash G 16 close واحد وجونا ريجل. ليش علاش عجبني ال skin تاع البطاطا؟ يعني هذايا ديما سموث في اللعبة. تو نمشو للبلاصة اللي بعد، وبالنسبة للبلاصة اللي بعدها اللي هي السبيطار. يعني كانك يعني في ال EMS، والله يا ربي، في ال EMS slash set، استغفر الله، slash set faction 226 كيلو. oh shit، هذا هو الاشكال تاع الناس، يعني معروف برشا، معروف واحد وجا حتى جماعة ال clan يعرفوه. ما يعرف شنو هي ال EMS، هي ديك كيف ما تشوفوا هاي البلاصة ديالي جا فاليت. باهي، نمشو توا للبلاصة اللي بعدها. oui، بالنسبة للبلاصة اللي بعدها اللي هي أقرب أشكال spawn، واللي هو أشكال BTS ولا بلوز تحب تقول أنت. هذا هو. المهم نعطوا رواحنا BTS set. خلينا نشوفوا ال guns. ايه، set guns 236، set guns. وليت اشكال بلوز بتريز. نزل اجريك يدخلك من ورا الباب هذايا، يجيب ورا الباب، تجي لنا تلقى هشكر بلوز، هشكا دلول واحد وجو ريجل. المهم هذه كانت اخر بلاصه معنا. بالنسبه لباقي البلايص كنا قاعدين نخدموا فيهم الشكاوات الاخرين. فاغوس ممكن تقريبا حضرت، اما انا مدريش وين تو. الاكثر تفاصيل تنجم تدخل معنا في server ديسكورد تلقاه في ال description، وما تنسوش تزر ال like والاشتراك و peace.